الرحبه ديال طيهرون. هانتوما تشوفوا خاوية السويقه هنايا وجهنم، حسبنا الله ونعم الوكيل. المسكين راه ما يعيط. 40,000 ريال 50,000 ريال والله ما تشري لك الحولي بالله. مول 40,000 ريال و50,000 ريال نعجة كبيره. الله يحسن العون. هانتوما كتشوفوا واحد الرحبه، والله الا البشر اكثر من الغلم. ها كاميو عنده 10 ديال الخرفان ولا واقفين عليه 50 ديال الناس. هانت ها الفتنه، هي هذه الفتنه. هانتوما كتشوفوا كاميو، الناس اللي فيه كل خروف شادينو جوج. هاد السبيبي راه بالسيف غادي يلعب العشرة وغادي يقول الثمن اللي بغا. وانا اللي نشري. شريت ولا باقي؟ خديت. وكي داير السوق؟ السوق غالي. تبارك الله. السوق غالي. والله إلا جهنم بالله. بزار. والله الا جهنم، والله الا جهنم. كيف قلت لكم الفتنة نايضه هنايا في السوق ديال طيهرون، سوق السبت قنيطره. مسكين والله لا عيد، الله يحسن العون. غلم قليله وبنادم بزاف. ها انتم كاميو، كل واحد شاد جوج ثلاثة شادين حولي. ها هو فينا هو مولاه. كتقول 110 المدير ولا عطاوك 110؟ كيقول 110. كاين شوية د الغلا ديال السي سليمان، كاين السوق شعله فيه العافيه. ها هو هذا 44 وهذاك 65. هذه خروف 44. هذا انا 2000 ريال الواحد. ها الفتنة هي هذه. انت كاميو مخرج غير راسو. ها انتم شوف هذا شحال ابا؟ 150. هذا شحال؟ 150 شد لي الحق. 150 الف ريال، الله يبارك. 80. هذا 80 الف ريال، هذا 4000 درهم. اللي بيبان لها في الصورة كبير هو راه. 4000 درهم. ها انتم حرب وحال، الله يحفظك. هو هذا اللي شفت عندك اللي هي كبه. شحال اخويا ياسين هذا المبروك؟ هذا 51، هذا 51، عطاو فيه 51، 51. شحال كتقول معايا؟ 56 ألف ريال كيقول. 140. ها هو هذا 140 ألف ريال باش خداتو السيدة، الله يبارك تبارك الله. 140 ألف ريال، 7000 درهم. شحال اخويا الزين عاطينك في هذاك؟ الله يسهل عليك. شحال عاطينك وشحال كتقول؟ 126، الله يبارك تبارك الله، الله يبارك تبارك الله، الله يبارك. هي هادي يا يوسف، انا نعطيه العرف، ولا بغى الحاجة يجي معنا يجي يشوفها. كاينه هادي وكاينه هادي يا يوسف، ها هي مليون فرنك. ها هادي الحمراء، ها هادي الحمراء وهادي تقريبا غير كيف كيف الاثمنه، 100,000 فرنك بيناتهم. وهاد الحمراء ابا هاد الحمراء شحال قلت لي هادي؟ 7000 درهم، الله يبارك. هادي قلت لي مليون وخمسين. هادي شحال قلت لي؟ ها؟ مليون وعشرة. مليون وعشرة، يعني 1,050,000 فرنك. يعطوه مليون كيف هذا مليون. هادي يعطوه. عطينا فيها 1,050,000 فرنك. يعطوه كد مليون، يلا. هادي مليون. خليها. ديال اسبانيا. المدير شحال هذا؟ الله يسهل عليك. شحال؟ هذا كيقول 64، 62. جايبينهم ب 18. هذه هي الغلم ديال الدعم. ها هي السي سليم. 90 فرق من جيمس بار 18، ما زادوا 10000 ما زادوا. 18000 ريال و10000 ريال ديال الدولة هي 8000 ريال. بيكوب هادي عنده الغلم ديال اسبانيا سيدي عياش. مولاه ما بغانيش نصور، قال لي ممنوع، وقف لي في وجهي قال لي ما تصورش ممنوع. علاش؟ عنده الغلم ديال اسبانيا وداير له 60000، 60000 ريال، من 52 حتى ل 60000 ريال. هاكو شفتوا الحولي في الفيديو هنايا في اول الفيديو كيفاش داير. هذا الحولي ديال الدرويش غادي نسولوه ونشوفوا واش غادي يقول لنا. هانت شحال المدير؟ المدير شحال هذا السلام؟ هذا كيقول 46. ايوا المدير كتقول 46. هذا عطاونا فيه 45. عطاو فيه 45 الف ريال. طيبي شحال قال لك هذيك ابا؟ شحال؟ 72. شوف هذا سليمان 95. والله المسكين لا عيد جهنم. سولوا على هذيك، سولوا سليمان هذا، اقول المدير 46. واش عطاوك؟ شحال قال لك هادو سليمان؟ سليمان شحال قال لك هادو؟ 24. هادي 24. هز السي محمد هز. 28. 24.